مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم وصفتنا من الوصفات المطلوبة والمرغوبة اللي هي كنافة بالقشطة بطريقة احترافية ومتماسكة مثل ما شايفين. وكمان راح نشوف مع بعض كيف راح نعمل القشطة المنزلية بطريقة كتير سهلة ومضمونة وبنكهة أطيب بكتير من الجاهزة. ولتاخدوا نفس النتيجة بتمنى تلتزموا بكل الخطوات اللي راح احكيها، وإن شاء الله راح تاخدوا أطيب كنافة. قبل ما نبلش، إذا أول مرة بتشوفوا قناتي ما تنسوا تحطوا لايك. إذا عجبكم الفيديو بتمنى دعمي بالاشتراك بالقناة فضلا وليس أمرا، وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد من وصفاتي. وهلأ خلينا نبلش بالوصفة. بالبداية رح نعمل القطر التقيل أو الشيرة. رح نحتاج ل3 كاسات سكر وكاسة ونص مي. منحرك على البارد، بعدين منشغل النار. أول ما بلش يغلي رح ضيف عصير نص ليمونة أو رشة ملح ليمون. نتركه على نار خفيفة من دون تحريك مدة 7 دقايق. آخر شي منحط معلقة أكل ما زهر ومنطفي. نتركه على جنب ليبرد. لو حبيتوا الكنافة تكون طرية بتحطوا كاستين سكر مع كاستين مي بنفس الخطوات، بس منغير نسبة السكر والمي. تمام. عندي هون عجينة كنافة وزنها 500 جرام. هلأ في شغلة كتير مهمة، تكون الكنافة بحرارة الغرفة، ما تشتغلوا فيها وهي لساتها مجمدة. لما تفك بتكون العجينة رطبة فبتعطيكم نتيجة أفضل. راح ابدأ بتقطيع الكنافة. هلأ في ناس بتقطعها بالسكين، أنا راح أقطعها بالمقص. وفي ناس ما بتقطعها أبدا، بتتركها مثل ما هي. وفيكم كمان بهي الطريقة. أهم شي إنه نفصل الكنافة عن بعضها. وشغلة تانية، فيكم تقطعوها ناعمة أو خشنة مثل ما بتحبوا. وإذا كانت الكنافة ناشفة معكم، الأفضل تبخبخوها بشوية مي. أنا اللي عندي طرية فما بحاجة. راح أضيف نص كوب سكر، سكر بودرة. راح يعطيها تماسك وبيعطيها لون وقت الشوي. وكمان راح أضيف كوب سمنة. حطيت شوية صبغة لونها برتقالي، ما رح كتر، حطيت شوية صغيرة. وإذا بتحبوا الكنافة فيها قرشة حطوا سمنة، وإذا بتحبوها طرية بتحطوا زبدة. وفيكن تخلطوا نص سمنة ونص زبدة. وبالنسبة للأكواب، أنا استخدمت الأكواب المعيارية مقاس الكوب 250 ملي. وهلأ هاي أهم خطوة، إنه نفرك الكنافة مع السمنة لحتى تصير الكنافة بلون السمنة وتصير كلها لون واحد. ندهن الصينية بالسمنة، لازم السمنة تكون جامدة ما تكون دايبة. لما تكون السمنة دايبة الكنافة راح تشربها وقت الشوي، فاحتمال كبير تلزق معنا. مقاس الصينية 30 سنتي. إذا بتحبوا الكنافة أقل سماكة بتكبروا الصينية. وهلأ منوزع الكنافة بالصينية. أهم شي تكون متوزعة بالتساوي والسماكة اللي انتو بتحبوها. أنا حطيت تلتين للقاعدة والحواف، وراح اترك التلت اللي ضل للوش. ومنوزع على الحواف ومنحاول نرفعها شوي لحتى ما تطلع الحشوة لبرا. ومنرصها كتير منيح لحتى وقت نقلبها تطلع معنا مثل القالب. راح رصها بكاسة، إذا عندكم صينية أصغر لترصوا فيها الكنافة بيكون أحسن. وهلأ بدنا نعمل الحشوة. عندي كيلو حليب بقري كامل الدسم أو لتر حليب. راح فرغ الحليب بالطنجرة، بحطها على نار متوسطة ومنتركه هيك لحتى يغلي. بس شو منساوي؟ منضل نحرك، بعدين بيشيط الحليب وبيعطينا طعمة ما طيبة. هلأ الحليب التازة لازم يغلي غلوتين 3 مشان يتعقم. أما الحليب المصنع اللي بيجي بالعلب ما في داعي. قبل ما يغلي بشوي منحط 3 معالق أكل خل أبيض ومنحرك شوي لحتى يغلي. هلأ هون بلش الحليب يغلي، شايفين شلون فرط الحليب؟ هلأ بطالعهم وبصفيهم كتير منيح من المي. هاي الحشوة فيكن تعملوها للكنافة أو القطايف أو لأي أكلة حلوة عربية بتحتاج للقشطة. خلينا نصفيهم. طبعا هاي المرحلة الأولى. شوفوا قديش طلعت الكمية معي. منجيب نص لتر حليب، منحطه بطنجرة، ما منشغل عليه على البارد. وراح ضيف 4 معالق أكل نشا.
ومنحرك كتير منيح لحتى نتأكد إنه النشا داب. بعدين منشغل النار، وقبل ما يغلي معنا منضيف عليهم معلقتين أكل ما زهر. وبس بلش يتكاثف معي الخليط ويتقل، شو منساوي؟ منخفف النار تحتن وبحرك، ما منشيل ايدينا ابدا ابدا. وبس صارت معي بهذا الشكل وطلعت هاي الفقاعات الكبيرة، منرفعها على النار ومنحطها بصحن غميق. هلأ هذا الشي اللي عملناه بيشبه المهلبية. راح نخلطهم مع القشطة اللي طالعناها من الحليب، وراح نضيف عليهم علبة قشطة 170 جرام. ومنطحنها لنحصل على قوام كريمي ناعم. طبعا هاي الخطوة اختيارية، ممكن تستغنوا عنها. شايفين من لتر ونص حليب طلعت معي كل هاي الكمية. منصب القشطة فوق الكنافة. طبعا حطيت كل كمية القشطة اللي عملناها، ومنوزعها كتير منيح. ومنحط باقي عجينة الكنافة، التلت اللي تركناه للوش، ومنوزع بالتساوي فوق القشطة. بمعلقة أو سباتيولا بضغط شي خفيف ليتساوى السطح، واتأكد إنه كل كنافة توزعت بالتساوي. منخبزها بفرن حامي مسبقا على حرارة 200. منشغل الفرن بس من تحت، منحطها على الرف اللي تحت الوسط بشوي، يعني تكون قريبة من النار، وبس تستوي من تحت بشغل الشواية لتاخد لون من فوق. أخدت معي 35 دقيقة. ممكن تاخد معكم وقت أكتر أو أقل حسب نوع الفرن. هلأ كيف منعرف إنه الكنافة أخدت لون من تحت؟ من الأطراف. أول ما تاخد الأطراف اللون الذهبي الغامق، ولما تكون الأطراف فصلت، يعني إذا حركنا الصينية الكنافة بتتحرك مثل القرص، معناتها هون الكنافة احمرت من تحت. منشغل الشواية، منطفي من تحت لتاخد اللون الذهبي الحلو. هون بعد ما قلبتها، شايفين كيف نزلت معي مثل القالب، ولونها بياخد العقل. نقلبها أول ما تطلع من الفرن، نتركها شي 5 دقايق، بعدين بنسقيها بالقطر البارد. إذا سقيناها دغري أول ما تطلع من الفرن راح تعجن معكم، لهيك بنستنى 5 دقايق وبعدين بننزل عليها القطر. طبعا كمية القطر حسب الرغبة. شايفين منظرها؟ عن جد بياخد العقل، والنكهة ما بتتخيلوا شو طيبة. نكهة راح تعجبكم كتير. بتمنى منكم تجربوها، وإذا جربتوها تكتبولي بالتعليقات رأيكم فيها. بتمنى من كل قلبي يكون الفيديو نال إعجابكم. إذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لايك، لا تنسوا تشاركوني بتعليقاتكم. أهم شي لا تنسوا دعمي من خلال الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد من وصفاتي. استنوني كل أسبوع بفيديو جديد ووصفة جديدة. السلام عليكم.